أسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله لا إله إلا الله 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 يا خالق الأكوان يا منزل القرآن يا خالق الأكوان يا منزل القرآن زدني من الإيمان الله يا الله يا خالق الأكوان يا منزل القرآن يا خالق الأكوان يا منزل القرآن زدني من الإيمان الله يا الله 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 اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي الدمع في عيني فارحمني يا الله الدمع في عيني فارحمني يا الله اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي الدمع في عيني
فارحمني يا الله الدمع في عيني فارحمني يا الله يا خالق الأكوان يا منزل القرآن يا خالق الأكوان يا منزل القرآن زدني من الإيمان الله يا الله يا خالق الأكوان يا منزل القرآن يا خالق الأكوان يا منزل القرآن زدني من الإيمان الله يا الله الدين ناداني للخير أوصاني الدين ناداني للخير أوصاني والذنب أضناني يا خالق الأكوان والذنب أضناني يا خالق الأكوان الدين ناداني للخير أوصاني الدين ناداني للخير أوصاني والذنب أضناني يا خالق الأكوان والذنب أضناني يا خالق الأكوان يا خالق الأكوان يا منزل القرآن يا خالق الأكوان يا منزل القرآن زدني من الإيمان الله يا الله يا خالق الأكوان يا منزل القرآن يا خالق الأكوان يا منزل القرآن زدني من الإيمان الله يا الله يا كاشف البلوى يا سميع النجوى يا كاشف البلوى يا سميع النجوى زدني من التقوى يا خالق الأكوان زدني من التقوى يا خالق الأكوان يا كاشف البلوى يا سميع النجوى يا كاشف البلوى يا سميع النجوى زدني من التقوى يا خالق الأكوان زدني من التقوى يا خالق الأكوان يا خالق الأكوان يا منزل القرآن يا خالق الأكوان يا منزل القرآن زدني من الإيمان الله يا الله يا خالق الأكوان يا منزل القرآن يا خالق الأكوان يا منزل القرآن زدني من الإيمان الله يا الله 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 الله